السلام عليكم. إذا هاد الحصة هذه الحصة الثانية في 3 دي، في الأوتوكاد 3 دي. غادي نشوفوا شنو هما لي تيب ديال لي زوبجي اللي كاينين باش نعرفوهم. أولا لي تيب ديال لي زوبجي اون جينيرال كاينين 4 تيب لي زوبجي اللي كيعرفهم الأوتوكاد 3 دي. كاين لوبجي ديال 2 دي، هذا كترسمو يعني بحال كما كنرسمو في 2 دي بلي لين لي ريكتونغل اي تو سا. كاين سوليد اللي هو تري امبورطون في الاوتوكاد، تان سوليد يعني بلان، تيكون دائما بلان. كاين لي سيرفاس ما تيكونش بلان، الفرق بينه وبين لو سوليد هو ما تيكونش بلان، يعني تيكون غير دي سيرفاس. يعني الا جيتي تشوف سميتو ديالو تتلقاه هو من في الوسط، سي تان سيرفاس. غادي نشوفوه ان شاء الله هنايا لو سوليد لي سيرفاس. وكاين لو ماياج. لو ماياج هو هاد الشكل هذا، واخا تيبان لكم الاشكال السوليد تقريبا بحال الماياج، ولكن كاين واحد الديفيرونس. بحال لو ماياج مثلا هو تتكون واحد ان سيغتان نومبر دي ماي، هما هاد المستطيلات. يعني هو بحال السيرفاس، بحال هذا. غير هذا تو بو اكسيدي ا ان سول سيرفاس اليمونتير. نعطيكم واحد التجربه باش تشوفوا الفرق بين الماي ولي سيرفاس و تاع الماياج. هاد لي سيليكسيون ديال لي سيزوبجي، الا مثلا بغيت الفاس في الماياج تنكليكي على هادي باش يوري ليا لا فاس. ها هو تيسيليكسيوني ليا لا فاس في هادي ديال لي سيرفاس باش يبان لينا. دونك فاس، فوالا تيسيليكسيون تيديكتي لي فاس لي سيرفاس. اوكي، هذا ديال برا ديال تيديكتي لي سيرفاس مثلا باش يشوف ليا لي. بار كونطر هنا في الماياج هو غادي يديكتي لينا غير لي سيرفاس اليمونتير. شتيهم هاد لي سيرفاس، لي بتيت سيرفاس، الماي، لي ماي. ميم لي زاغي، الا مثلا بغيت هادشي ان شاء الله غنشوفوه في لي زاغي. الا حطيت غادي يبدا يديكتي لي زاغي، يسيليكسيوني مثلا لي زاغي ديال لي بتيت اغي ديال لي بتيت سيرفاس اليمونتير. بار كونطر الا مشيتي مثلا هنايا لي سيرفاس لي زاغي ديال لا سيكسيون كامله. اوكي، دونك هذا هو الفرق بين سيرفاس ولي ماي. لي ماي يعني وغادي نخدموا به حتى هو، نديرو فيه دي تي بي ان شاء الله. ولي سيرفاس ولي سوليد و دو دي، ولكن تري دو دي لي تري امبورطون كاع في هذا في 3 دي بزاف هو السوليد. السوليد باش تفهموا يعني شنو هو لا ديفيرونس. ثاني حاجه اللي غادي نشوفوها ثانيه، نحلوها اون اوتر فونيتر، لي بوليلين. اوكي، دابا هادي ديسينيتها غير بلي تري وكذا. دونك باش نمشيو لاباليت ديال لي ديسان. باليت دي ديسان عندنا لان بوليلين اللي شفنا ديجا في فوتوغراد 2 دي، نفس المهمه اللي تيقوم هنايا في 3 دي، صوف انه il dessine seulement sur le plan XY. sur le plan XY. مثلا عندي هاد لي كوب هذا، الا خديت نديسيني هاد البوليليني مثلا هنايا، مثلا باغي نديسيني هنايا. شوف الا لاحظتوا ما تيديكتيش، ما تيبغيش ينزل ليا لتحت. اوكي، تيطلع للفوق، تيديكتي غير الفوق، يعني سور لو بلان اكس يغري. او لا الا نزلت لتحت عاوتاني نقدر نديسيني لتحت في لو بلان اكس يغري. مثلا هنايا هنا لتحت، ولكن باش يطلع الفوق نو، يعني في سويفون لاكس دي الزيد نو، يعني تيديسيني غير في هذا لو بلان اكس يغري. اوكي، لو بلان اكس يغري اوريزونتال، يعني ان بلان اوريزونتال. ولكن في كوم بوغ سولا هاد 3 ديال لوتوكاد 3 دي زدت فيه هذا لو بوليليني 3 دي. بوليليني 3 دي هذا في 2 دي
دونك في 3 دي، في 3 دي ممكن نديسيني مثلا في بلاصه اللي بغيت، اي بلاصه في 3 دي ممكن نديسيني يعني سميتو ديالي، يعني الديسان ديالي. اوكي، ديسان دو 3 دي. فوالا هو الفرق بين هاد البوليلينيون 3 دي و دي. بار كونتر الا جيتي تشوف مثلا لو ليني او لا ليني، هذا ليني تيديسيني سوا في 2 دي سوا في 3 دي. ممكن نديسينيو بلي ان ليني ويطلع لينا للفوق ويمشي لهنا، ونديو مثلا هاد التقنيكه هادي يعني في 3 دي. فوالا بحالو بحال بوليليني. الفرق بيان سور اللي بيناتهم ديجا راه باين، الفرق هو ديال الا كديسيني بلي ليني تيكون يعني بزاف ديال لي زوبجي. بار كونتر الا كديسيني بالبوليليني تيكون عندك اون سول اوبجي. اوكي، هذا بالنسبه نفس الشيء بالنسبه للسبلاين. السبلاين حتى هو اللي تري امبورطون في الديسان ديال 3 دي، حتى هو تيديسينا في 2 دي، في 3 دي بليتو. يمكن ديسيني به في 3 دي كيما يمكن ديسيني به في 2 دي. اوكي، نفس الشيء. وهاد سبلاين سي تري امبورطون في 3 دي، لانه هو باش تنعطيو مثلا كيصلح لينا مثلا في شي تراجيكتوار ديال شي حاجه، مثلا كنديرو الانتوب بيدير واحد لو تيوب مثلا، وكتعطي هاد لو تراجيكتوار يدير لك واحد لو تيوب تو سا، لانه تستعملوه بزاف في 3 دي، في لوجيسيال 3 دي. فوالا دونك حاجه اخرى عاود في هذه في لي زيتود ديسان اللي مازال ما تقريبا ما شفناهو في 3 دي. اما اغلبيه ديال لي كوموند راه اللي كاينين في 2 دي بحالهم بحال اللي كاينين في 3 دي. يعني هاد لا ديفيرونس اللي وريت لكم دابا اللي كاين اما في لي ريكتونغل ولا هادو راه سو سون دوجور سور لو بلان. كاين هذا الكوموند هذا اليس. اليس تا هو تري امبورطون. تنكليكي على اليس، il me demande de choisir le point central de base. نشوبوزي مثلا لو سونترال ديال هذا الكارو هذا. دونك غادي ندير شيفت بوطون دروا اونتر ميليو اونتر دو بوان، مثلا بين هذه النقطة وهذه النقطة، باش غير نختار له السونتر ديال هذاك لو سيركل. ها هي اختارها. تيقول لي اعطيني il me demande de donner un rayon. غنعطيه مثلا واحد لو غايون باغ اكزومبل هنايا 6 ولا نعطيه 7، un rayon du 7. اوكي، il me demande de donner لو غايون سوبيريور اللي غادي يكون الفوق، فوق هنايا لو غايون سوبيريور. دونك هنا كتعطيه لو غايون الدائره التحتانيه والدائره الفوقانيه. دونك حتى هي نعطيوها 7 تيكونوا بحال بحال. دونك تروازيام كيستيون اللي كيعطيك هاد لا كوموند هادي، تيقول لك اعطيني لا هوتور. دونك لا هوتور هنايا. اوكي، دونك نعطيو لا هوتور اونتر، ولا نعطيو لا هوتور ديال هاد ديال لي كوب هذا نعطيه 20. فوالا كتلاحظوا بان اليبس، هاد اليس هذا الي تيطلب منك الدائره التحتانيه والدائره الفوقانيه و لا هوتور. اوكي، هنا tu peux modifier le nombre ديال لو تور باش داير، حيت حتى هذا راه كنستعملوه بزاف كما قلنا في 3 دي، على حسب باش نعطيو مثلا واحد الديريكسيون ديال واحد التيوب ولا شي تيو ولا شي حاجه، ولا المهم غير في لي زيكزيرسيس ان شاء الله غادي نشوف. دونك ممكن تكليكي عليه. اوكي، دونك هنا تيديكتي ملي تنسيليكسيوني ديديكتا ليا اما بوليلين ولا اليس. دونك غنكليكي على اليس وغنمشي لي بروبريتي ديالها. بالمناسبه من الاحسن ديما في 3 دي هاد لاباليت دي بروبريتي تحطوها في الجنب، كتساعدكم بزاف في الديسان ديال 3 دي. مثلا الا كليكيت دابا على هذه كليكيت عليها غادي نشوف لك سميتو ديالها. دونك غايون كيعطيك يعني لي كاركتيرستيك ديالها، لي بروبريتي ديالها، هو السميه اليس بيان سور. دونك غايون دو باز، غايون سوبيريور، et la hauteur aussi. Le nombre de tours
tu peux يعني دير بزاف ديال لوتور. prendre مثلا 8 entrées et voilà. دونك غادي نمشيو هنايا الى خرجنا لا ايشاب غادي تلاحظوا بان تزادوا لو نومبر ديال لوتور. اوكي فوالا، يعني هاد لي تور هادو كتحكموا فيهم. غنكليكي عليه عاود نمشي للبروبريتي ديالو النومبر دو تور. وكما يمكن عاوتاني تغيروا في لي غايون دو باز. لو غايون دو باز مثلا نخليو 7 وندير لو غايون ديال سوبيريور باغ اكزومبل. سوبيريور يجي لاصق مع هادي مثلا، عند هادي ما عرفتش شحال فيها تقريبا 20 حتى هي يمكن. دونك نديرو ان غايون بليتو غايون دو 10 سوبيريور ندير غايون 10. اوكي 20 بيان سور في هاد لا ليني هذا. دونك لو غايون دو 10. اوكي اي فوالا. فوالا دونك تيعطيك هاد الشكل هذا، الاشكال هذه. بمعنى هادي ديال لي سيركل سوبيريور و لي سيركل انتيريور انفيريور ممكن تموديفي فيهم، وكيما يمكن تموديفي في لا هوتور من غير من خلال هاد الجزمو هذا. من خلال الجزمو ممكن تطلع، ممكن تزيد من خلال هادو عاوتاني ديال التحتاني هاد لي فليش هذا. ممكن تزيد في لو غايون ديال السيركل دو باز في لا هوتور. بالنسبه لهذا لا هوتور التحتانيه مثلا تزيد تجبدو لتحت. دونك هاد لي فليش اللي تيكونوا معاه ممكن تزيدهم من خلال بلا تزيدو منها، ولكن بالاحسن تعتمدوا دائما على هاد. تلصق هنايا اي حاجه ماشي غير ايليست، يعني جميع غادي نشوفوا ان شاء الله لي موديليزاسيون، نشوفوا في لي سورفاس عاوتاني لي بروبريتي ديال لي ماياج، نشوفوا هاد سميتو. يعني كنعتمد بزاف انا شخصيا كنعتمد على هاد لاباري ديال لي بروبريتي. فوالا. ثاني حاجه الثانيه جو سوبريمي هادي شوف. غادي نشوف نبداو بلي موديليزاسيون. نشوفو نبداو بهاد لي تي موديليزاسيون. لي بواط هادو تيتسموا دي موديليزاسيون سوليد دو باز، كلهم لي سوليد هما دو باز، فيهم بواط سيلاندر ليكون اكسيتيرا. دونك une boîte, je vous ai dessiné une boîte, spécifie le premier coin où vous prenez en centre d'un cercle, le centre de la boîte. Donc le premier coin, le deuxième coin, la largeur, la longueur, la hauteur, le troisième. بحال بغيت ترسم الريكتانجل، تكليكي هنا و لو دوزيام لهيه وكيطلع تعطي لا هوتور. دونك حنا ندخلو دابا الاعداد. دونك جو كليك le premier coin et je choisis, je tape la lettre L. Voilà, c'est هنايا la lettre L. إلا بغيتي لا كوب كليكي على هادي كيعطيك ديريكت الكوب. دونك أنا بغيت لي longueur, je tape L. Il me demande de donner la longueur L de 20 par exemple, entrée, et la largeur de 30, entrée, et finalement la hauteur de 40 par exemple, entrée. Ok, voilà. كما يمكن مثلا نغير نكليكي عليه، نقدر مثلا نزيد في لا لارجور ديالو كما بغيت في هاد لي فليش. نقدر نزيد هنايا. اوكي نقدر نغاكورسي للداخل مثلا بواحد لا ديستونس عاوتاني كما يمكن بهاد لي فليش. نقص نتحكم في لي ديمونسيونمون ديال هاد لا بواط هادي غير في هاد لي فليش، او لا كتكليكي عليه كما قلت لكم كترجع لي بروبريتي سوليد 3 دي وراه فيه لي بروبريتي ديالو هنايا بالنسبه لا لونغور لا هوتور اي لورينتاسيون ديالو اي تو سا. انا غيرت دابا لي لونغور ولا هوتور، لا هوتور لا لارجور ولا لونغور. دونك
لي بروبريتي ديالو تيبقاو هنايا. فوالا. بالنسبة للسيلندر دو ميم، السيلندر بحال الا بغيتي ترسم الدائرة، دونك نفس الطريقة بحال الا بغيتي ترسم دائرة، الفو دوموند إما تترسمها بلو بوان سونترال كما كنرسمو الدائرة في 2D، ومن بعد تيطلب لك إلا كليكيتي دابا غيطلب لك لو غايون، ولا 3 بوان، يعني تكليكي 1 3 بوان باش ياخد واحد الدائرة اللي كتمر على ديك 3 بوان، ولا 2 بوان، ولا تي ار يعني طونجونت غايون، ولا إليبتيك. إلا بغيتها له شكل ديال إليبتيك غادي نوري لكم حتى الشكل ديال إليبتيك في هذا. دونك غادي نكليكي وغنعطي ان غايو باغ اكزومبل دو 20 باغ اكزومبل. اوكي. Elle me demande la hauteur. En hauteur par exemple de 30. Voilà. Donc il a sélectionné عليه. Donc il a sélectionné ممكن نموديفيه عاوتاني في هاد، اما في لا هوتور. بالنسبه لهذا لو جيزمو تيعطينا غير لي ديبلاسمون يعني فيرتيكال ولا اوريزونتال. اولا ممكن تزيد في هاد لي بوين باش تزيد في العرض ديال اولا في لي غايون اي تو سا، ولا تتمشي لي بروبريتي. vous voyez لو بروبريتي تيعطيك لو نو واش بغيتي ترجعو إليبس كوم إليبس كيما عطاك داك الاختيار هنايا. دونك مثلا نرجعوكم ان إليبس. وي هنا il vous demande de changer le rayon، تعطي لو غران رايون لو بتو رايون لو بتيت رايون، حيت في إليبس كيكون واحد لو غايون كبير ولو غايون صغير. نشوفو نعطي مثلا اكزومبل باش يبين. نخليو لو غران رايون لو بتي رايون 20، لو غران رايون نعطيوه مثلا 40 باش يبان لينا الفرق. اوكي. فوالا. فوالا. نقدر نزيد مثلا في لو غران لو بتي رايون نقص فيه ندير غير 10. اونطري اي فوالا. فوالا. دونك تيرجع بحال ان إليبس سو فورم ديليبس وكيطلع. فوالا. هذا بالنسبة لإيكون نفس الشيء. إيكون كي تنرسمو إيكون لو بوان سونترال ديما قراو هنايا راه هادو تيساعدكم بزاف. سبيسيفي لو بوان سونترال دو لا باز، ولا كترسمو بنفس الطريقة حتى هو ليكون. علاش؟ لأنه هاد ليكون دابا يرسم لك واحد تعتمد على الدائرة. اوكي. دونك ان ايكون دو غايون، اما ولا تختار الديامتر هو هنا. دونك دو غايون باغ اكزومبل 15 et en hauteur de 40. فوالا. هذا هو ليكون. تقدر نديرو مثلا تسيليكسيوني عليه عاوتاني. الا بغيتي مثلا ان ايكون 30 كنسميوه ايكون 30، كاين واحد لافليش هنا يمكن تلعب عليه تزيد مثلا يعني دير لو غايون ديال لو سيركل الفوقانيه ولي سيركل التحتانيه، اولا كتجي لهنايا ديريكتومون كما قلت لكم سيليكسيوني باش يعطيك لا بروبريتي ديالو. وممكن ترجعوه حتى هو كوم كون 30، يعني دير وي إليبس سو فورم d'ellipse grand elliptique plutôt grand rayon et le petit rayon. le grand rayon هو التحتاني تقدر تغيرو من هنا. تقدر دير لو بتي رايون مثلا 5. اوكي. لا هذا سو فورم ديليبس. دونك هنايا باش يعطيك ان سو فورم ديليبس. فوالا. فوالا. تقدر كما قلت لكم يعطيكم اون كون 30. فوالا. C'est un solide de base. هادو كلهم ce sont des solides de base mais tu peux تموديفي فيهم على حسب لو سوليد نتا اللي بغيتي.
فوالا. دونك كاين عاوتاني البيراميد. البيراميد حتى هو هاد البيراميد le rayon. Elle me demande de donner un rayon, le centre, le rayon. Le pyramide تقريبا بحال لو بوليغون. اوكي لو بيراميد بحال لو بوليغون في 2 دي تماما. باش تنرسموا لي بوليغون ب 2 دي نفس الشيء. دونك غير بار ديفو هنايا كنعطيو له ان غايون دو مثلا 15 وكيختار لنا شحال ديال لي تخي، شحال ديال لي كوت 4 بار ديفو 4 وكتعطي لا هوتور مثلا دو 20 ولا شحال. دابا بيت ان بيراميد مثلا افيك لي زاغي لي كوت. اوكي دونك جي غنطابي ا ولا نكليك هنايا. il me demande de spécifier le premier arrêt. Voilà le premier arrêt. Voilà غتعطيه la valeur de premier arrêt. Donc يعطيه مثلا une valeur de 30 ولا de 25. Ok et il vous demande la hauteur. دونك انا رسمت بلي زاغي ما رسمتش بالدائره. مي لو نومبر دو كوت 4 تيبقاو هما في بار ديفو. كتعطي لا هوتور كما يمكن. هذا تزيد كما قلت لكم تزيدوا ليه في لاباز الا بغيتي ترجع يعني تلعب به كما بغيتي غير بهاد لي فليش اللي تحتاني. هنا نشوفوا لو نومبر دو كوت تنتحك هنا تيعطيك بار ديفو 4. انا بغيت مثلا نديرو ان نومبر دو كوت باغ اكزومبل. كليكي على نطابي سي كنعطي له النومبر. شوف باغ ديفو خدا 4 دونك كنعطيه مثلا 6. اوكي لو سونتر لو بوان سونترال دو باز. هنا ممكن ترسمو اما بالدائره اما بلي زاغي نفس الشيء. بالدائره باغ اكزومبل تعطي الدائره مثلا دو 30 اي كتطلع اون هوتور مثلا دو 40 باغ اكزومبل. فوالا تقريبا لاحظتوا كلهم كيحطوهم سور لو بلون اكس ايغريك. كلهم سور لو بلون اكس ايغريك. اي حاجه رسمتيها سور بلون اكس ايغريك. هادي سي تري امبورطون باش تفهموها. لانه الا غيرتي انت لو بلون بغيتي شوف غير هذا ديال لابوات الا درتي مثلا غير لابوات طايبه اللي كاين اوتوماتيكمون تيرسم لك لو بلون لا باز سور بلون اكس ايغريك. الا شونجيتي باغ اكزومبل نشونجي اكس ايغريك يكون اكس ايغريك مثلا نعطيها لو بوان اكس هنايا ولو بوان ايغريك هادشي يعني لو بلون. شونجي لو بلون يعني او بلون دابا ولا هكذا. شوف الا خديت لابوات اش غيعطيني. شوف غادي نرسم دابا. شوف فين كيرسم. كيرسم في لو بلون اكس ايغريك مابقاش تيرسم هنا في ديك البلاصه. ولا هوتور شوف فين كيعطيها في لو سونس ديال الزيد اما لهي اما لهاد الجي. لو سونس توجور لا هوتور لو سونس دو زيد. اوكي هادي سي تري امبورطون. سيتي لا غومارك تري امبورطون. نرجع الجينيرال دائما. اللي بغيت نرجع لو بلون ديالي جينيرال تنكليكي على هذا باش تيرجع اكس ايغريك ديالي عادي. عندنا مثلا البيراميد رسمناها بيزو دو ميم لو بوان سبيسيفي بحال بغيت ترسمها ريكتونغل. بروميير كوان دوزيام كوان وكتطلع. غير هنا اون غومارك. شوفوا هنايا فين كنطلع فين كيطلع لا هوتور. دائما كيبدا في النقطه فاش بديت فاش كيطلع لا هوتور ما كيطلعش من ديك الجهه وكتعطي لا هوتور ديالك. إشاب بيزو بروميير كوان. شتي هنا فين كليكيت بروميير بوان هنا فين غادي يطلع ليا لا هوتور. اوكي مثلا غادي نكليكي من لهي مثلا باغ اكزومبل بيزو بروميير بوان هكا. شتي لا هوتور طلع من لهي. هادي حتى هي مهمه جدا. نرسموه بلي ميزور اكزاكت. دونك سبيسيفي لو بروميير كوان il est là. هنا tu peux ترسم ان بيزو سو فورم كوب اللي تحت ديال لو كوب ولا بلي لونغور.
دونك جو تاب ال ولا نكليكي هنايا جو تاب ال غنعطي spécifie la longueur de 30 par exemple, et spécifie la largeur de 40. هنا كتسبيسيفي la hauteur مثلا de 50. voilà. وممكن تكليكيو عليه كما قلت لكم، تغيروا، عندكم الحق تغيروا في لا باز، تزيدوا في لا باز، وفي هنا تجي ولا لا هوتور لتحت ولا تطلع به للفوق. فاصون هاد لي فليش il vous permet de modifier يعني لي كوتاسيون ولا لي ديستونس دو فالور ديال لي كوت. الاخر طور ان طور هو فيه واحد دو سيركل تعتمد على الدائره الاساسيه وكيعتمد على الدائره ديال لو تيوب. دونك الاولى لو بروميير سونتر يعني الدائره الاساسيه نعطيوها لو غايون دو 50 باغ اكزومبل. اوكي، وكيطلب لك لو غايون ديال لو تيوب. لو غايون دو تيوب بو دوني مثلا 10. اوكي فوالا. وما تنساوش كما قلت لكم راه ممكن نموديفي سوا بلي فليش هنا سوا باغ هاد لا باليت ديال بروبريتي. مثلا عطيتو 10 في الغايون هنايا ديال اليوتيوب، ها هي ممكن نغيرها ندير مثلا 6. اوكي راه كتغير اوتوماتيكمون كتغير. ولا لو غايون غران غايون 40. اوكي 40 ماشي 4 40. فوالا. اون بتيت رومارك، نسيت واحد الحاجه ما رسمتهاش حتى هي، يمكن نقصتها. لا سفير، وي لا سفير فكرتها ليا هاد اليوتيوب. لا سفير هي تري سامبل. لو غايون كتسبيسيفي لو غايون، كتكليكي عليها كتسبيسيفي ان غايون مثلا دو 40. اوكي دير هنا اون بتيت رومارك، الا لاحظتوا كلهم كيرسموا على لي بلون الا هادو اللي هما دائريين. عندك هذا لو تيوب وعندك لا سفير. النص دائما تيكون في لو بلون ناقص، ماشي يكونش في لو بلون لتحت لو بلون ديال هذا. اوكي ما تيكونش في الا لاحظتوا هنايا ما جاش النيشان ديال هنا. سي با ان بروبليم، تقدر تكليكي عليه وبهاد الغوبير ديال لو غيزمون هذا ممكن تعطيه ديبلاسي للفوق ب 20. لو غايون كيجي في النيشان مع لو بلون، حيت عطيت ليه لو غايون 40 دونك يطلع ب او ب 40 بليتو، خصو يطلع ب 40 نيت. دونك نزيد ليه 20 اخرى فوالا باش يجي النيشان مع لو بلون. نفس الشيء انا كليكي عليه وطلع بلو غايون اللي كنا عطيت ليه. دونك سيليكسيني دو على فوا، دونك يشوف هذا يطلع بلو غايون اللي عطيت ليه. ما عقلش على الغايون تنكليكي عليها كيمشي للبروبريتي تيعطيك لو غايون دو تيب دو طور 40. دونك اللي كيهمني هنا ديال لو تيب 6، دونك طلع ب3. فوالا دونك 3 لا لو غايون 6، دونك خصك تطلع ب6 نيت. فوالا باش يكونوا في لو ميم بلان. فوالا دونك هاد الحصه هادي غادي ننهيها هنا، على اساس الحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا دي كوموند اخرين. اوكي دوطخ كوموند. اوكي و ليديسيون ديال لي سوليد وهادو تاهم. فوالا اذا نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تستافدوا شي شويه على الاقل. اللي عنده شي تساؤل يحطوا في التعليق، وما تنساوش تابوناو باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم.